بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيد الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. راح نتكلموا اليوم على كورونا فيروس أو فيروس، هذا وباء كورونا اللي انتشر بكثرة في العالم وخاصة في الصين، وراه ماشي في العالم بكثرة. طبعا آخر الإحصاءات تتكلم الرسمية، طبعا تتكلم على 9000 مصاب في الصين، و أنتو 200 وحاجة ضحية، او ميت كما نقولوا احنا، قتيل 213 قتيل. ولذلك راها في الصين، ما كانش قتلى في لي زوتر بيي، وين المصابين وين كاين في فرنسا، كاين بارتو. ولكن احنا اليوم هضرنا على فيروس كورونا هذا. كورونا فيروس هذا اللي تكلمنا عليه اليوم، لانه صارت حادثه اللي خلتنا نتكلموا عليها، وعلى بالي بزاف ناس هضروا عليها، بزاف ناس راهي متقلقين شويه منها اليوم. وين تكلم الرئيس تاعنا الرئيس عبد المجيد تبون على اجلاء الرعايا اللي في الصين. وحنايا من ناحيه القانون الدولي في الاوبئه، او من ناحيه حتى في الشرع تاعنا، ممنوع انك تترك بلاد فيها وباء، وممنوع انك تروح البلاد فيها وباء. في الشريعه منهي عليها، في الشرع في الدين تاعنا، وفي القانون الدولي، او في القانون حتى في الجزائر. كنت يصرى انتشر وباء في مدينه، يديروا الحجر وممنوع تخرج المدينه هذيك. وكذلك القانون الدولي في دوله كي تنتشر وباء ممنوع يخرجوا منها الرعايا، يهربوا منها الرعايا، اجلاء ممنوع. وحنا الرئيس تاعنا تكلم على اجلاء الناس من مدينه ووهان. مدينه ووهان هي مدينه اللي انتشر فيها، بدا فيها الفيروس، كورونا فيروس هذا انتشر فيها بكثره، ومسيطر عليها دركا، ومدارين على الحجر. وارسل اليوم الخطط الجويه كان عندها رحله عاديه باتجاه بكين، تروح وتجي. الليسونسيات جات اليوم، وكان عندهم بروجرامات خطط جويه الجزائريه مع السلطه الجزائريه، بروجرامات رحله الى مطار ووهان باه يجيبوا ال 36 جزائري اللي راهم فم. كي دارها، كي تكلمها تبون، حطيته يدير في بوليتيك، ما نكذبش عليكم. على بالي جماعه بزاف ما تقبلش الهضره هذه، وخاصه من عندنا يقولوا لي كون جا خوك، كون جا ولدك، كون جا كذا، كون جا خوك، كون جا بابا، كون جا كذا، ما تقبلش. ولكن العاطفه تكلم، وانا ثاني كون جا خويا فما نحبو يجي. ولكن القوانين، قوانين الوقايه من الاوبئه، واش تقول؟ قوانين سواء كان الموضوع اللي يحطها الكفار، ولا اللي يحطها المدنيه اللي يحطها الدوله، وخاصه ونهضروا على الدول العربيه الاسلاميه كالجزائر. ونتكلموا من ناحيه الشرعيه، الشريعه، من ناحيه الشريعه ثاني اوسي. الشرع تاعنا واش يقول لك؟ يقول لك كي ينتشر وباء ممنوع تخرج من البلاد اللي فيها الوباء، وممنوع تروح البلاد اللي فيها الوباء. الشرع تاعنا ينهي عن الشيء، انك تروح البلاد اللي فيها وباء، وتخرج من البلاد اللي فيها وباء حتى يتوقف الوباء. هذا الشرع تاعنا. والقانون تاعنا كيف كون ينتشر وباء، مثال في مدينه، مثال اونتر بارونتيز مدينه سطيف، ممنوع يديروا الحجر عليها كما راهم دايرين درك على ووهان في الصين. ما كان حتى واحد يخرج منها، وما كان حتى واحد يدخل لها، ممنوع. قانون في الجزائر يكون تصرى يديروه. ونفس الشيء في الدول كي يعود كاين الصين ينتشر فيها الوباء، ممنوع واحد يروح للصين، ممنوع واحد يخرج من الصين، لانه انتقال اوبئه. وخاصه كما دوله ناقصه نظام، دوله ناقص النظام، ناقص شويه جهل، وفيها شويه كذا. نتكلموا بكل احتراماتنا للدوله تاعنا الجزائر. جات الطياره اليوم بروغرامي جايه من بكين، فيها 90 مسافر حتى 100 مسافر بالطاقم نتاعها، جايه من الصين، من بكين، من المرض، من بلاد المرض بحد ذاته. ومدينه اوهان هي مدينه اقتصاديه، يعني اللي من بكين الاوهان يسمى كاين رحلات يوميه. قبل ما ينتشر الوباء، قبل ما يديروا عليها الحجر في جانفي، هذا الوباء انتشر في ديسمبر 2019، والحجر على اوهان داروا في 6 7 جانفي 2020. يسمى كاين الحركه، يسمى راه الصين كامل كونطاميني، الصين كامل راه منتشر فيها الوباء. جاتنا طياره من بكين فيها 90 او 95 شخص، استقبلوهم طاقم طبي في المطار، وكانما وضخموا حاله طوارئ كبيره. استقبلوهم بالاخر هذاك اللي يقيسوا به درجه الحراره. ومن بعد طلقوهم راحوا ديريكتوم، وراحوا عايشين حياتهم. صينيين طلقوهم يدوروا في الجزائر في المطار، هو ريبو من طلقوهم يدوروا في الجزائر.
شوفوا الفيديو هذا ونتكلموا. بزاف ناس راح يقولوا لي كيف عرفتوا ما داروهمش فحوصاتهم داروهم تاع التمبيراتور. يا جماعه الخير، لا التمبيراتور تكشف الانسان اللي راه في لافاز فينال من الفيروس، سواء كورونا، سواء انفلونزا الطيور، سواء انفلونزا الخنازير. يسمى مده الحضانه تاعو ما يبانش تاع التمبيراتور، يبان غير كي تخرج الاعراض، يبدا يسعل ويبدا بون ما نقولوش يبدا يسعل، قبل من ذلك في المرحله هو في مرحله الحضانه تاعو يحكم مده اسبوع ما يبان فيه والو. من اسبوع حتى ل10 ايام تبدا تطلع له التمبيراتور تاعو شويه، يبدا سيل الخشم تاعو شويه، يبدا يعطس شويه، ومن بعد حتى تأزم الامور تسمى يبان هنا بان بلي راها لا غريب، ويبدا يسعل وتبدا تقوى عليه وسيل الانف تاعو كذا. هنا يبان فيه كورونا، كيديروا تحليل يبان يقدروا يكشفوا على تحاليل كورونا. ولكن مده الحضانه تاعو والمشكله تاع الفيروس هذا، الحضانه تاعو كبيره تلحق حتى 15 يوم يعدي الناس وهو في جسمك كاين، يعدي الناس والاعراض تاعو ما تكونش. هذا هو المشكل تاع الفيروس كورونا فيروس، هذا اللي ما قدروش يديروه، على بها راهم مصنفينه من اخطر الفيروسات اللي ضربت في 100 سنه الاخيره هذه. لذلك جاو حكموهم في المطار، داروا لهم التمبيراتور طلقوهم. بصح سيد من قال لك راه في 100 واحد بالك راه كاين فيهم واحد عنده فيروس في الحضانه، اديه احكموا نحيلوا عينه من الدم تاعو، نحيلوا عينه من الدم تاعو، اديهم لللابو، ريحوا هنا عندنا في قاعه مغلقه مده تاع يوم او يومين، نعطوه الماكله وراه مشكل. ومن بعد قال ما كان حتى واحد المريض نحكموه، وإلا كان لقينا واحد المريض واحد ما يخرج من الطياره، حتى طاقم فني واحد ما يخرج، يروحوا ديريكت الحجر. انت تطلقهم درك يدوروا سنين، يدوروا في البلاد كما كنا نشوفوا. والدليل على كلامي بلا ما دارهمش، كاين ناس بزاف يقول لك لا لا بالك داروا لهم تحاليل بالك هذا. كاين واحد جزائري هدر، شوف الفيديو. بالتالي احنا مثلا كما لحقنا الجزائر، انا واحد كنت ننتظر ان يكونوا فيه طاقم طبي ولا يحطونا في عزله لمده مش عارفه 10 دقائق نصف ساعه، ولا يشوفونا فحص طبي يعني عميق. يعني لم يتم فحصكم؟ كانت فقط 2 اطباء حاملين كاميرا ترمي كاميرا حرارة. قررت هذا على الاقل هذا الماسك هذا اللي هي اداه وقايه ما نحيهاش ونحاول ما نخرجش مع الناس. انا درت في بالي بلي كي نلحقوا الجزائر على الاقل يكون طاقم طبي عملنا فحص عميق، واللي حطنا في عزله مؤقته، مانيش نقول عزله طويله. جبنا لكم اوسيان نضطر واحد الستاتيستيك باه تعرفوا بلي راه الفيروس هذا قوي كبير ياسر وفي خدمه بزاف. مام حتى في الجزائر كون يعرفوا بلي راه كاين حاله، مش يعرفوا حاله يدوا يدوها، مش هكاك. الخدمه يدوا يدوها سهله، يدوا يحكموه، يديروا حجر سهله، يقدروا يدوا يخبوه. بس الخدمه الكبيره وين راهم؟ لونكات وين راح وين مشى وين كلا، اسكو تقدر تجيب الناس الكل، اسكو ما تقدرش، ولادته خاوته فاميلته، مع من خمس، مع من سلم، مع من شاف، لمن راح، مع من ركب، واش من طوموبيل ركب فيها نقل حضري يركب فيه، اسكو في البيس، اسكو في سياره خاصه، نقل فردي، اسكو. ولازم الناس كامل كاذم يفوتوا على التحاليل، وهذا الشيء مستحيل في دول متقدمه وين كاين كاميرا سيرفايونس وين كاين كذا ما قدروش يديروها. وحنا في الجزائر عندنا للاسف الشديد داروهم فوتوهم كذا وطلقوهم نورمال عادي وكأن ما شيء لم يكن. شوفوا لي ستاتيستيك نتكلموا عليهم شويه ومن بعد. اول بلد الصين فيها 9600، هذاك رقم انا على كل حال نكذبوا ما شكيتش، يكون اكثر. تايلاند فيها 14، جابون فيها 14، هذه من الاصابات، ما نهضروا على القتلى على كل حال. كاين سنغافوره 13، كاين هونغ كونغ 11، كاين تايوان 9، كاين استراليا 9، كاين ماليزيا 8، كاين مقديشو 7، كاين فرنسا 6، كاين الولايات المتحدة الأمريكية 6، كاين جنوب إفريقيا 6، كاين ألمانيا 5، فيتنام 5، الإمارات العربية المتحدة 4، كندا 3، إيطاليا 2. طبعا الامارات اول بلد عربي صابوا عنده الفيروس قبل السعوديه، لقاو عنده واحد كورونا فيروس هذا، ومن بعد راح للسعوديه. ليسونسيال لحقنا ايطاليا فيها 2، كاين
نيبال هذه واحد، كاين كمبوديا واحد، كاين فنلندا واحد، الهند واحد، والفلبين كذلك واحد. ليسونسيال خالتي هذا هو الفيديو اللي حاب نديرو. لازم الفيروس راه انتشر في العالم كامل، مازال ما لحقش في الجزائر صح، رغم انه كان اشاعات من كان ماتوا 3 في سطيف الله اعلم، نساء في سطيف، واليوم ثاني زادوا ماتوا اليوم في بني مسوس الله اعلم في السبيطار ولا ما نعرف وين ماتوا زوج من الناس مع بحاله خطيره، في حاله انفلونزا موسميه تأزم الامر تاعهم ماتوا. ليسونسيال خاوتي ماناش عارفين واش راه صاري حنايا. السلطات تتكتم كما في الصين تكتمت في البدايه ومن بعد ما قدرش صرحت، وبالرغم انه الارقام تاع هذه التعالف غالطه 100%، راهو بمئات الالاف المصابين والالاف القتلى. ولكن نطلب الله عز وجل انه يعافينا من الاوبئه هذه والامراض هذه، والدعاء ان شاء الله خاوتنا، الدعاء لنا ولكل الناس ان شاء الله، لان الاوبئه هذه تقتل الصغير والكبير. ان شاء الله ربي يسترنا ان شاء الله يا رب العالمين، والصلاه والسلام على اشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وتصبحوا على خير.